هذا واحد السيد تيقول، اولا هذا موضوع للنقاش فقط، ماشي معيور او حسابات او ما نعرف شنو هو، وانما كنعاود لكم هاد السيد بغى يناقش هذا الموضوع ديالو. انا سردت لكم باذن الله تبارك وتعالى باش نناقشوا هذا الموضوع. هذا الموضوع تيقول فيه وتيقول فيه حتى هو: دير حسابك عزيز الرجل من الفتاة ذات الماضي الجنسي المتلطخ. يعني كيهضر اللي عندها الماضي الجنسي المتلطخ، من واحد لواحد، تصاحب مع هذا وتمشي مع هذا ودير مع هذا، يعني باين هضره باينه. اياك ان تقبل بفضلات الرجال، يعني كيوجه لهاد السيده، واياك ان تفكر في ستر هذا النوع الذي يخطط للايقاع بك ولو بكى الدما. يعني زعما بغا يقول لك يعني واخا تبقى فيك هاد السيده، واخا تضل تبكي، تتخرج من بلاصة الدموع تخرج الدم، قال لك يعني تيقول يعني بحال كيقول لك زعما ما ديهاش، واخا ما عرفت شنو تحول قدامك ما ديهاش. هو يقول لك الاسباب علاش: لان الذي مارست معه الزنا اول مرة وافقدها وعيها من كثرة اللذة ستراه افضل منك طوال حياتها، وانت لست سوى مجرد كبش فداء مذلول في اعينها جاء ليغسل ماضيها القذر العفن الملعون. وتيقول عاوتاني: المرأة لا تنسى من هز لها كيان رحمها أول مرة وسوف تسقيك من ماضيها القذر. يعني هذا الراي ديالو هو، وتيقول يعني راه كل واحد راه كيختلف. كاين اللي تيقول انا غندي وحده، ربما يتلاقى مع شي وحده تبقى فيه وفكر بانه يسترها وهادي وكتصدق ليه، وكاين عاوتاني العكس، كاين اللي ما كتصدقش وكاين اللي كتصدق، فهمتي؟ المهم هذا موضوع فقط للنقاش، كل واحد يقول الراي ديالو واش نتفقوا معاه في هذا الراي ديالو او لا، او كل واحد الراي ديالو. المهم نشوفوا شكون الاراء، شكون اللي غيتغلب على هذا الراي ديال هذا السيد او غيزيد في الاتفاق مع هذا السيد. المهم هذا هو الموضوع اللي بان ليا الاكثرية دابا كلشي كيهضر عليه، فهمتيني؟ كيهضر على المراة اللي عندها الماضي، المراة اللي عندها الماضي وكدير وكدير. يعني المهم احنا اهم حاجة عندنا هو النقاش في هذا الموضوع، نديروا نقاط ونصححوا ولا كان ما يتصحح، وكل واحد يقول الاقتراح ديالو. وراه حيت عاوتاني انسان من كيستر واحد الانسانة يعني واحد الانسانة كيسترها هذه راه كيدي الثواب مع الله تبارك وتعالى، حيت هو ماشي قاصد، هو عارف شنو كاين، وكل واحد كيبقى ليه الراي، فهمتي؟ حنا من هذا الشيء كامل بغينا نناقشوا هذا الموضوع، ولا كان على حق راه يكون واحد المجموعة ديال الناس يعني متفقين معاه، ولا ما كانش عنده حق راه يكون واحد المجموعة ديال الناس ما يكونوش متفقين معاه. حنا بغينا نناقشوا في هذا الموضوع ونحللوا، وكنتمناو كل واحد الخير باذن الله تبارك وتعالى، وراه الله غفور رحيم. ما نساوش واخا حنا ما نقارنوش راسنا بالاله، وانما خاص الانسان تو يكون انا من يعني كل واحد القلب ديالو، كل واحد باش كيحس، يعني كل واحد باش كيفكر، كل واحد الاحساس ديالو كي داير. يعني شنقول لك، من الاحسن بلا ما نقول الراي ديالي تنسمع الاراء ديالكم في التعاليق ان شاء الله بحول الله، وهذيك الساعة غنديروا فيديو على هذا عاوتاني ونقراو الاراء ديالكم، وان شاء الله باذن الله نقرا عليكم كاع التعاليق، وان شاء الله مع نقاش اخر باذن الله تبارك وتعالى في فيديو اخر.